نحمل شوقا، جئنا من البرق، جئنا من البرقاء نحمل شوقنا لمن انحنى لهم الفخاء وصفق. جئنا من البرقاء نحمل شوقنا لمن انحنى لهم الفخاء وصفق. جئنا من البرقاء من صوت الأولى روحا وقلبا بالوفاء تدفقا. جئنا نجدد بل نؤكد عهدنا، فليشهد التاريخ لم نتفرق. أما للوطن الغالي ونحن نمر بغمرة أعياد قضية وعرس ولي العهد، مبارك كان عيد الجلوس يوم مجلس الثورة العربية إلى الاستقلال. وأقول كأن الله لم يخلق سواه، كأن الله لم يخلق سواه ولا عينا رأته كما أراه، فأحسبه لرفعته سماء وما تلك النجوم سوى حصار. هو الأردن، هو الأردن كم يحنو علينا، هو الأردن كم يحنو علينا حنان أب على طفل رعاه يدلله ويغمره بذكر، وذاك الطفل يستجدي رضاه. هو الأردن إحساسي ونبضي، هو الأردن إحساسي ونبضي، هو الأردن إحساسي ونبضي، وليس العمر عمرا في جفاه فشوك دلاعه ورد لدينا وورد الغيم أشواكا نراه. إذا الأردن نادى يا نشامى، إذا الأردن نادى يا نشامى على جمر اللظى نمشي فداه لنحرسه، وقبل الفجر نصبه لنحقنه فتسبقنا يداه. فكم كهل بنى مجدا تليدا، فكم كهل بنى مجدا تليدا، وكم طفل ترعرع في حماه، وكم شهم يعانقه فخار، وكم حر بأحمره روار. نعيش بظله أبدا كرام. الله عدير سحورها من ماس، الله عدير سحورها من ماس، وترابها البخور والحنة ديرة أبية حرة ما في الناس، ما عمرها هامت ولا حنة. لو تشتكي نغلب مضرها رصاص، ولو تبتسم نبض القلب غنى، ولو تفتش نلبي بعجم وباس، إنا إلك يا دار وانت النار. لو تشتكي نقلب مضرها رصاص، ولو تبتسم نبض القلب غنى، ولو تنتخ نلبي بعجم وباس، إنا إلك يا دار وانت النار. وسط السما مكتوب بين اكواس، الأردن على وجه الأرض جنة، الأردن هدية رب لطيب ناس عشق الفرض على نور نفسه. أما نعور وأنا أحب نعور وأحب العجائب وأحب من يسكن نعور وأحب كل العشائر والقبائل الساكنة بنعور، أقول إلا لنعور الأبية لم أشر، إلا لنعور الأبية لم أشر لما أرادوا للشهامة بيرقا واستغربوا، فصرخت لا تستغربوا هي هكذا حقا وليس تملقا، هي كالسماء ومن سعى لبلوغها جعل الشهامة كالجوانح وارتقى، هي كالسماء تزينت بنجومها المجد كاد بمجدهم أن ينطق، هي كالسماء ترفعا ومهابة من قال فيها غير ذاك تشاء.